Dans cette vidéo, on va apprendre ce qu'on observe en ce qui concerne la tâche centrale dans le phénomène de diffraction, la tâche brillante centrale dans les cas d'emploi d'une source monochromatique et dans les cas d'emploi d'une source polychromatique. طيب إذا حنستعمل نحن source monochromatique أول شيء لنشوف qu'est-ce qu'on observe sur la figure de diffraction en ce qui concerne la tâche centrale brillante. Voilà ici, c'est la tâche centrale brillante ayant cette dimension dans les cas d'emploi de la couleur violette, de longueur d'onde 380 ou bien à peu près 400 nanomètres. Voilà ici, c'est une animation qui nous permet de modifier la longueur d'onde de la source. En modifiant la longueur d'onde de la source, essayez d'observer ici la tâche centrale brillante admet une dimension de plus en plus grande selon la longueur d'onde. Voilà comment on modifie la longueur d'onde de la source, et à chaque longueur d'onde correspond une tâche de diamètre différente. De plus en plus grande selon lambda. Voilà. Car L, la largeur de la tâche centrale est égale à 2 lambda d sur A. Savez-vous ça? Savez-vous ça? L égale 2 lambda d sur A, donc proportionnellement à lambda. Pour la couleur rouge ici, vous avez cette tâche centrale la plus longue. Bien. Dans les cas d'emploi d'une source de lumière polychromatique, ici c'est lumière blanche, toutes les couleurs. طيب إذا استعملت أنا كل الكولور بالفيجور de diffraction. وهي الفيجور diffraction، هيدي الديسبوزيتيف de diffraction fonte très fine de l'ordre de lambda، وعندي faisceau هون laser يعني معناتها monochromatique lui correspond sa propre figure de diffraction. هون عم نشوفها horizontalement، خلينا نشوفها هون بنشوفها verticalement. إذا أنا verticalement هون عم أشوف التاش سنترال بريونت اللي هي correspond à la couleur مثلا روج. هذا الكولور روج. فالفيجور دي ديفراكسيون الكولور روج بطلع هيدي الفيجور. شايفين كيف؟ طيب إذا كان استعملت الكولور فيوليت اللي هو أقصر لوندا حيكون هيدي الفيجور ديفراكسيون. طيب إذا استعملت أنا هاللونين، هيدا اللون مثلا، هيدا اللون وهيدا اللون، يعني سورس عم تعطيني بس هاللونين، شو المفروض أنا اللي اطلع عندي هون على التاش سنترال؟ حتركب هيدي التاش، ايه حتركب فوقها، حيصير في سوبر بوزيشن. طيب لما حتركب فوقها مش معناتها حيبين عندي اللون الازرق، لا، حيبين عندي ميرج انا بين لونين اللي هو مين؟ اللي هو اللون البنفسجي هيدا مع مين؟ مع الازرق، بس بهالحدود حيبين عندي مبين هون الباقي اللي هو ازرق، اذا بس هاللونين انا عم استعمل. اذا حيطلع عندي خليط بين لونين اللي هو فيولي والبلو، ما بعرف شو بيطلع اللون الجديد. طيب اذا كمان جينا حطينا هيدي الفيجور فوق كمان هيدا، يعني اخذنا هالتاش، اذا اعتبرنا 3 الوان، اذا اعتبرنا سورس عندي عم تعطي 3 الوان، 3 الوان معناتها حيدخل هذا اللون كلون ثالث معهم، وبالتالي حتكون الصوره هي مزيج بهالمستوى هذا، مزيج بين 3 الوان اللي هن هذا اللون وهذا اللون وهذا اللون، لوندا 1 لوندا 2 لوندا 3، حينمزجوا بين بعضهم، حيعطوني لون جديد كمان ما بعرف شو اسمه، وحيكون هون الطرف الاخير حيبين لانه اطول، لانه هيدي اطول شيء، حيبين اللون هيدا اللون ده 3 حتبين باخرها هيدا اللون. طيب معناتها انا اذا استعملت اللون الاحمر، لون عفوا انتبهوا لي، اذا انا استعملت اللون عفوا هذا اللون الاحمر معهم كمان معهم، هذا حيغطي عليهم كلهم سوا، وبالتالي لكن بالوسط هون على قد تماما على قد الديمنسيون لمين؟ للفيوليت، حينبزج الاحمر مع الازرق، هيدا مع الازرق الغامق مع البنفسجي كلهم سوا، يعني الفيوليت بالنهايه حتتغطى، حيكون في ديسباريسيون كامل لمين؟ للون الفيوليت، واللون الاحمر حيكون هو الدومينون من ناحيه الطرف، بالطرف حيكون هو الغالب، لانه ما في ولا لون حيغطيه.
عشان هيك حيبين عندي انا بالوسط مزيج لكل الالوان اذا استعملت لوميير بلانش. وكل الالوان شو يعني معناتها لوميير بلانش؟ كل الالوان مزيجه كسوبر بوزيشن مع بعضهم البعض حيطلع عندي لوميير شو؟ لوميير بلانش. مزبوط. طيب خلينا نشوف الصوره الاخيره. عفوا مش هيدي هون حيبين عندي اذا بالوسط هون هي اللوميير بلانش، بالاخر هون حيبين باخر التاش سنترال يعني بالبور تبعونا حيبين اللون الاحمرار هون، وبالوسط حيبين المزيج بين الالوان الباقيه اللي هي تقريبا عم يطلع عندي لون اصفر. اذا هذا الاسبي دو كوا دو لا تاش بريانت سنترال en cas d'emploi d'une source بوليكروماتيك او بنقول لوميير هون بلانش اللي هي فيها كل الالوان، مثل ما شفنا قبيلنا هون اللي هي عن السورس مونوكروماتيك كديستنكسيون بين هاد دو داسبي لا تاش سنترال.